سلام سلام البنات، ان شاء الله نلقاكم كامل بصحيحتكم ومهنيين. قبل ما نبداو la vidéo تاع اليوم صلوا كامل على الحبيب المصطفى عليه الف الصلاة والسلام. بالمناسبة نتمنى لكم رمضان كريم، ان شاء الله كل عام يلقانا بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معاكم هاد الوصفة تاع المحنشه. المعسلات هادو ما يخطيوناش في رمضان. هذا الشكل النهائي تاع المحنشه ديالنا جات هذاك ديو جاو يقرمشو و la farce ديالنا تجي طرية. هنا اللمسات الاخيرة بعد ما كملنا قليناهم وعسلناهم. هنايا درت لهم رشه تاع pistache من فوق. هنا كانت طلبية، كانت 3 sortes تاع بقلاوه وصامصه تاع العجين وهاد المحنشه. نبداو في طريقه التحضير والمقادير. هنا عندنا في un récipient خديت اللوز. هنا الكمية هذه تاع اللوز انا خديت 250 غرام تاع اللوز مرحي، نضيف عليه la vanille. اللوز هنايا كنت حمصته وضفت عليه la vanille. هنا ضفت السكر، هنايا كيله ديالي moins deux doigts. هنا السكر خديت 90 غرام تاع السكر. voilà نخلطو هذاك اللوز مع السكر ونضيفو عليه رشه تاع القرفه. هذا الشيء يقعد اختياري، كاين اللي يحب ينكهها بالقرفه وكاين اللي ما يحبش يدير، تعود ليكم. هنايا مغرفه تاع المارغارين، تاع عفوا تاع السمن. انا هنا درت السمن تكون دايبه. مغرفه صغيرة تاع قهوة، l'équivalent تاع 22 غرام اللي درت. هنا عندي هاد عطر ماء الزهر، هنا نضيف واحد 2 3 gouttes تاع عطر ماء الزهر باش يجينا هذيك الريحة تاع المزهر ونشمو هذيك البنه تاع الزمان تاع المزهر في هاد المحنشه ديالنا. voilà هنايا نبداو نخلطو ونجو نبلوها بالمزهر. la farce تعودنا déjà نشوفوها، خدمنا déjà الصامصه، خدمنا déjà هادوك الكعكعات. وشنو تاع الصامصه يجي مفركت، ما يجيش هكاك une pâte ولا هذا، لا لازم نطموه باش نقدروا نشكلوا الحربوش تاعنا. voilà هنا نبدا نضيف المزهر غير بشوية. قلت لكم هنا عندنا 250 غرام تاع اللوز، دارت لي 14 حبه تاع ميني محنشات. انا كنت درت النص parce que الزبونه ديالي كانت حابة كلش يكون mini. voilà هنا نضيف في الاخر في المزهر بالتدريج عفوا، ونعجن en même temps. كيما قلت لكم 250 غرام تاع اللوز، 80 حتى ل 90 غرام تاع السكر العادي، 22 غرام تاع السمن، ودرت la vanille وشوية قرفه، ونطم بالمزهر، ودرت deux gouttes تاع عطر ماء الزهر. voilà هنا راهي بدات تنطم لي الحشو ديالي. انا خدمت بديول تاع industriel ماشي تاع الدار، وهكاك وجات النتيجة مليحة. واللي عندها ديول يكونوا تاع مخدومين في الدار c'est encore mieux، بصح عطاتنا نتيجة مليحة. voilà انا هم الديول اللي خدمت بهم تاع العائلة، يعجبوني هاد الديول ما يرفدوش بزاف الزيت. voilà هنا نجي نحل الديول ديالي، نديرهم ورقة بورقه. انا هنا كيما قلت لكم درت النص ديول دي تاعكم، تقسموهم en deux وتاخذوا النص باش يجونا des mini محنشات. voilà وللمعلومه هكذايا ما تقدروش تشكلوهم الديول تاعكم، تجيكم صعب وتتقطع la pâte. Donc une astuce، تشدوا قدره. وديروا عليها كسكاس كيما نفوروا الطعام، وتحطوا الورقة تاعكم تاع الديول. Juste هكاك تحسوها بدات تطرى تنحوها، ماشي حتى كي تتلاصق تتعجن وتولي تتقطع لكم. Donc juste هكا واحد 2 3 minutes برك نحوا الورقة تاع الديول وبداو شكلوا بالوحدة، خدموا بالوحدة sinon يبسوا معاكم. Voilà انا هنا كنت دبلتها شوية في هذاك كسكاس. Voilà هنا نجي نشكل حربوش. انا هنا الحربوش ديالي يوزن à peu près واحد من 25 حتى ل 30 غرام. Voilà هنا نرقوه. وفي هاد الفنجان هدايا تاع لاتاي درت شوية فرينه وضفت عليه الماء، درت une colle alimentaire باش نلصق هادوك les bordures وما تفتحش معنا هاد المحنشه كي نروحو نقليوها. Voilà هنايا للمعلومة كي ديروا الحربوش ديالكم ما تلحقوش حتى les bordures حتى للطرف كامل، ديروه برك هكاك، ديروه مشيوه juste هكاك، خلوه واحد 2 سنتيمتر ولا 1 centimètre de chaque côté. هنا نجيو نروليو هذاك ديول تاعنا ونزيرو، ما نخلوش الهواء يدخل بيناتهم، ونزيرو bien. وهنا نجي ندير هذيك la colle اللي كنا خدمناها بالماء وشوية فرينه. Voilà وهنا نبدا نشكل في هاد المحنشه ميني محنشات دياولي. Voilà هنا قلبتها باش تشوفوا، ان شاء الله الصورة تكون واضحة. Voilà تزيروا وتروليو en même temps. Voilà روحوا لها غير بالعقل، حاجة سهلة. Voilà هنا je vais coller بهذيك la colle alimentaire. ولي يحبوا يستعملوا هذاك les pics تاع les cure-dents، انا درتهم les deux، وكاين حبيبات ما درت لهمش les pics باش نشوف est-ce que يتحلوا ولا لا. لا finalement ما تحلوش، كي درتهم يتنقلاو ما تحلوش. هاي الحبة تاعنا تاع ميني محنشه جات متحوفه. هنا شوفوا كيفاش دبلتها، ما حبيتش نصور لكم كلش باش الفيديو ما يجيش طويل. Voilà كيما قلت لكم ندبلوها في الكسكاس واحد 2 3 minutes maximum، sinon تولي تتقطع، تولي بزاف طرية وتتقطع. هنا نجي نرولي نشكل هذاك الحربوش كيما قلت لكم ما نلحقوش لهذوك الحواف ولا les bordures. Voilà نتمنى هذا الفيديو تعجبكم وتجربوا هذه الوصفة، وتخلوا لي في التعليقات على الانستغرام ولا الفيسبوك. هنا روحوا لها غير بالعقل. زيرو زيرو bien. هنا تقطعت لي، كانت batterie خلاص لي، donc j'ai dû le charger. Donc هنا جيت نعاود معاكم حبه parce que كان le temps اللي درتو يشارجي شوية. كما قلنا ندبلو هذيك الورقة ونجيو نفاصونيو هذاك الحربوش تاعنا باش نشكلو هاد الميني محنشات تاعنا. جا الشكل ديالهم بزاف شباب. شوفوا كيما هنايا كاين حبيبات في الصورة ما درت لهمش les pics ولا les cure-dents ولا عود الاسنان ولا كيفاش يقولوا له، غير بهذيك la colle. انا هنا للمعلومة، انا هنا كنت خدمتهم في الليل حتى الغدوه من داك الصباح باش قليتهم، ما يخسروا ما يصرى لهم والو، على ضمانتي. درتهم هكا في l'assiette ديالهم، درت عليهم sachet، غلقته bien sûr bien. وخلوهم في الفريجيدار، ولا حبيتو ديروهم في جهة تكون باردة. انا كيما انا حطيتهم في البالكون بارد. voilà هنا نجو نبداو نروليو المحنشه تاعنا. قلت لكم لازم تزيروا، ما لازمش يدخل الهواء بين la pâte وهاد الورقة تاع ديول. هنا نجي نلصق بشوية تاع هاد la colle alimentaire اللي قلنا بلي c'est la farine وشوية ما. هنا ناخدو الطرف ونبداو نشكلو. انا قربت لكم باش تجي صوره واضحة. voilà شوفوا حاجة سهلة، وتبداو تلويو وتدبروا وتزيروا en même temps. شوفوا كيفاش جاو الحبات ديالنا ما شاء الله. المتتبعات ديالي على بالي بزاف بلي طولت عليهم، شحال عندي ما درتش فيديو. لا غالب، رمضان دراري، des fois مع les commandes، donc سامحوني. voilà هنايا زدت درت حبه معاكم. قلت لكم ما نلحقوش les bordures باش كي نلويوهم ما يتقطعوش، وندبلو bien sûr. un détail مهم جدا، ندبلو هذاك الورقة تاعنا تاع الديول باش كي نلويوها تتلوى معنا facilement وما تتقطعش. والحشو ديالكم لازم يكون vraiment طري، يتلاصق même في اليدين، ولا كان يابس الحشو ديالكم هو اللي يقطع لكم الورقة تاع الديول. donc لازم ندبلوهم والحشو يكون طري، هكا نتحصلوا على محنشه شابه وتجي تحمر الوجه. voilà شوفوا حاجة غير سهلة، نزير ونلوي، ومع الاخر نلصق، ندير شوية تاع هذيك la colle باش نلصق هذوك الرياف. voilà نتمنى تكون عجبتكم la vidéo تاع اليوم. هنا بعد ما طيبتهم، هنا بعد ما كملت هاو الشكل، نزيدو حبه مع بعض. كي قلت لكم بعد ما نقليوهم في الزيت، الزيت لازم تكون سخونة كيما نقليو البوراك، ماشي سخونة بزاف بزاف وماشي تكون على نار هادية. نقليوهم من بعد ولا تحقوهم تمتم، عسلوهم بالعسل تكون باردة، ولا ماشي pour tout de suite باش تواسيوهم. كيما انا كانوا بردو كي باش نسلم الطلبيه ديالي. donc واش درت، سخنت شوية عسل تكون دافيه برك، ودرت لها شوية تاع الجلوكوز لداخل باش هاد المحنشه تقعد toujours محافظة على هذيك، على هذاك le croustillant تاعها، على هذاك التكرميش ديالها. voilà هنا من المحنشات ديالنا بعد ما كملناهم ونقليوهم، قلنا في الزيت تكون سخونة ونعسلوهم، وشاهدكم في الجنة. ونتمنى عجبتكم la vidéo، ما تنساوش تبارطاجيوها مع احبابكم من ناسكم اللي تعاهم الفائدة. هنايا هذو اللمسات الاخيرة درتهم في هاد c'est pas une dentelle، je sais pas، هادو spécial pour المعسلات les gâteaux au miel. donc هنايا درت لهم رشه تاع ال pistache، ونجي نديرهم في les caissettes، ودوك نشوفوهم كيفاش الشكل النهائي ديالهم. هاو الشكل النهائي ديالهم كيفاش جاو حميمرين الله الله، و يحمروا الوجه. وكاين اللي يحب يدير ورد الشوش من فوق، وكل واحد وتزيين، التزيين يبقى اختياري. كاين يدير les amandes effilées grillées. voilà هاو الشكل النهائي ديالنا تاع هاد الوصفة تاعنا تاع نهار اليوم. نتمنى تكون عجبتكم la vidéo، ما تنساوش تبارطاجيوها مع احبابكم وناسكم اللي تعهم الفائدة. تهلاو في روحتكم، تهلاو في حبابكم وناسكم، وشكرا وصحة سحوركم. هذه la boîte، la box كيفاش هنا كنت صامصه شبحتها هكا شوية بالججلان في les bouts دياولها والبقلاوه مثلثات غير صغار. وهنا.